السلام عليكم ورحمة الله. معاكم آلاء طارق. النهاردة إن شاء الله هيكون أول تنظيفات قبل رمضان. هي تنظيفات يعني عميقة ولكن بدون شيل السجاد وغسل وكده. أولا لأن أنا السجاد عندي مش متبهدل قوي، لأن زي ما انتوا شايفين أنا بحط الكفرات دي كنت جايباها من رنين في الصيف اللي فات، يعني في آخر الصيف اللي فات أو قبل بداية الشتاء على طول. لما رحت سألت عليها تاني الفترة اللي فاتت قالوا لي لا، الكفرات دي بتنزل في الصيف بس. دلوقتي متوفر كفرات تانية ولكن نوع مختلف وأسعار مختلفة. المهم ان انا السجاد عندي مش متبهدل لان انا حاطه الكفرات دي، فالحمد لله محافظ عليها. الكفرات دي ممكن تتغسل في الغسالة لو عندك برنامج يدوي او تغسليهم على ايدك في كروانة او حاجة. انا هنا لميت كل الغسيل اللي عندي ودخلته يتغسل على ما اعمل بقية الحاجات. بس فزي ما بقول لكم ده هيكون تنظيف عميق لمنطقة الريسبشن كلها في الفيديو ده، ودي اول حاجة بدأت بيها لان دي مدخل البيت، وفي نفس الوقت كانت اكتر حاجة متبهدلة عندي لانه يعني كان بسبب الكورونا والكلام ده كله. دايما بتكون الهدوم بيبقى صعب ان احنا ندخلها في الدولاب تاني، فيا اما بدخلها الغسالة تتغسل، يا اما لو هتتلبس تاني بتتحط بره على السفرة. لكن هنا قررت ان الم كل حاجة وخلاص بقى كفاية كده. انا كمان عشان تعبت الفترة اللي فاتت وده كان سبب ان انا مش بنزل فيديوهات، ما كنتش بقدر اصور وهكذا، فيعني الدنيا عندي اتبهدلت واتقلبت جامد. قررت كده انه يلا بالمرة يكون تنظيفة عميقة قبل رمضان. خلاص مش هعمل حاجة تاني في الريسبشن، مجرد كنسة محترمة للريسبشن كله، وكمان همسح السيراميك واروق اي حاجة، وكمان همسح التراب من على الاسطح كلها. مهم قوي ان احنا نحافظ على الترتيب قبل رمضان، لان في رمضان لا هيكون عندنا وقت ولا هيكون عندنا طاقة ان احنا نقعد طول اليوم نشتغل ونشيل ونحط مع الصيام وهكذا. دي نفس فكرة بالظبط تحضير التفريزات، انه احنا بنعمل تفريزات بس مش انه نلم كل اللي في السوق او ان احنا نفرز حاجات كأنه خلاص مش هيبقى فيه اكل تاني في رمضان. لا، احنا بنعمل انا اللي انا بعمله واللي ان شاء الله ممكن اشارككم فيه في فيديو لو حابين اكتبوا لي في الكومنتات، ان انا بعمل مينيو بالاكل اللي هعمله كل يوم في رمضان، عادي زي اكل كل يوم العادي جدا، ولكن بحرص فيه اكتر شوية ان هو يكون فيه وجبة اساسية كل يوم، لان ده فطار. يعني احنا في الايام العادية ممكن يجي في يوم ايه والله مش هطبخ النهاردة، مش مشكلة ناكل تونة، ناكل رنجة، مكرونة واي حاجة. ده هيبقى صعب في رمضان لانه هيبقى صيام ومحتاجين ان احنا ناكل كويس عشان يبقى فيه طاقة بقى نعرف نصلي التراويح والقيام وهكذا. فده بالظبط اللي بعمله، ان انا بعمل مينيو عشان ابقى ضامنه ان انا كل يوم في رمضان يكون عندي وجبه، وعلى اساس المينيو اللي بعمله بحضر الوجبات اللي هشتريها. محتاجه فراخ قد كذا، لحوم قد كذا، محتاجه خضروات كذا، انا عارفه احنا بناكل ايه ومش بناكل ايه. فهو ده بالظبط اللي بعمله، وببدأ اشتري طلباتي واحضرها على فترات متباعدة، يعني الفراخ في يوم لوحدها، اللحوم في يوم لوحدها، والخضروات في يوم لوحدها. وعلى فكرة ان شاء الله فيديو الخضروات هيكون الفيديو اللي جاي. بعض من الخضروات او تقريبا كلها اللي انا فرستها، لان احنا يعني ايه مش دايما ممكن اشتري خضار طازه، يعني البسله وهكذا. بصراحه انا بستسهل ان انا اجيبهم فروزن. كده كده الحاجه الفروزن يعني لو هي ما تفكتش واعاد تجميدها مره تانية، فهي بتكون محتفظه ب الصلاحية بتاعتها وفوائدها وكل حاجة، لان هي مجرد ان هم بعد الحصاد بتروح على المصانع وبتتفرز وخلاص على كده. غير اللي كمان يعني كنت سمعت مرة كان تقريبا سالي فؤاد اللي كانت قالت انه في بعض الاحيان ممكن يكون الخضار المتفرز ده لو احنا ضامنينه او ضامنين الشركة ان هي شركة نظيفة، انه يكون افضل من الخضار كمان اللي بنشتريه من السوق، لانه الخضار اللي بنشتريه من السوق اتنقل من كذا تاجر وتاجر وتاجر، فاخد مراحل كتيرة قوي لحد ما وصل لنا، فبيكون يعني فقد شوية من قيمته لانه عدى على مراحل كتير من وقت الحصاد. لكن الخضار الفروزن او المجمد مجرد ما
بيتم حصاده على طول بيروح على المصانع وبيتجمد، فبيفضل محتفظ بالفوائد. طبعا الله اعلم، اكيد طعم برضو الخضار الطازج بيكون احلى وكل حاجة، ولكن كل واحد اضرب وقته ومجهوده. البسلة بتاخد وقت، الفاصوليا بتاخد وقت، يعني في حاجات بصراحة بتاخد وقت شوية. انا مثلا حاجة زي القلقاس مش بحبها فروزن، يعني جربت الفروزن منها، لا بصراحة ما عجبنيش خالص، ولقيته بيتهري ولقيته طعمه مش قوي. لكن الملوخية مثلا لا طبعا الفروزن كويسة جدا. انواع معينة زي بسمة زي جيفريكس، الانواع دي بصراحة يعني بتبقى لطيفة قوي، ومش بتاخد نفس الوقت طبعا بتاع الطازة، اني اجيب واقطف واغسل وانشف واخرط، وكل ده ممكن ياخد يوم كامل. اوكي، بس وطبعا كل واحد بيعمل اللي يريحه والانسب ليه والوقت، انتي اضرب يومك، انتي اضرب صحتك، انتي اضرب وقتك، بتعملي اللي يريحك. المهم في الاخر ان يتوفر وجبة كويسة وغنية بالعناصر اللي محتاجينها لينا ولولادنا. طبعا اللي فات ده ما كانش محتاج شرح، كان واضح. انا شلت الكفرات بتاعه كراسي السفرة ودخلتها على الغسالة تتغسل على برنامج غسيل يدوي. لو ما عندكيش برنامج غسيل يدوي زي ما قلت هتغسلي على ايدك عادي، هتحطيهم في كروانة مع شوية اي مسحوق ملابس ومعطر وخلاص. على كده يا دوب هتتنقع بس نص ساعة ولا ساعة وتشطفيها وتنشريها وخلاص. وطبعا لميت المنشر الداخلي، انا عارفه ان احنا لسه الدنيا بتشتي وهكذا، ولكن بصراحه انا خلاص كنت زهقت بقى من منظر المنشر الداخلي ده، لان انا يعني ما عنديش بلكونات، انا فتحت كل البلكونات اللي عندي في الشقه. ف احيانا بستخدم المنشر الداخلي في ايام الشتاء وهكذا، لما بيكون باين انه الدنيا هتشتي او هيكون في عاصفه وهكذا. ولكن خلاص بقى انا زهقت منه، قلت مش مشكله لو حتى لو شتيت الاسبوع ده كله، المهم ان انا خلاص بقى اكون خلصت من ريسبشن، ما يبقاش في اي حاجه خلاص تضايقني، ولا ان انا هرجع له تاني في تنظيفات، غير طبعا التنظيف الايه اللي على الوش يعني. ممكن طبعا ارجع اكنس تاني وامسح وهكذا، ولكن تبقى الدنيا رايقه. انا بالنسبه لي اللي بياخد مني وقت ان الدنيا تبقى مش رايقه حواليا، يبقى فيه دوشه، يبقى فيه كراكيب، يبقى فيه هدوم متنطوره في كل حته. ده بالنسبه لي كمنظر بيضايقني وبياخد مني وقت ومجهود اكتر بكتير من ان انا خلاص الدنيا تكون رايقه وزي الفل، ومجرد ان انا هطلع المكنسه اكنس وامسح الارض بالمساحه السريعه اللي هتشوفوها معايا دلوقتي، انا مسحت بيها تحت السفره وهمسح بيها دلوقتي. الكفرات دي برضو انا ممكن على الاسبوع الجاي ان شاء الله، اللي هو قبل رمضان مثلا باسبوع ولا حاجه، اشيلها اغسلها تاني، يكون حتى الشتاء هدي شويه، لان انا مش بحب بصراحه ان انا اسيب الكنب ده مكشوف لفتره كبيره. فعايزه انا مجرد ما اغسلها احطها تنشف تاني يوم على طول اركبها عشان ما يتبهدلش بسرعه. فسايباها دلوقتي بس تاخد وقتها، وان شاء الله الاسبوع الجاي هدخلها الغساله تتغسل غسله حلوه وانشرها، وبعدين افرشها باذن الله يكون قبل رمضان على طول. هنا بقى انا حبيت ان انا اروق المنطقة دي خالص واشيل المشاية دي، لان احط واحدة تانية مكانها. كنت جايباها من السجون الشرقيون من فترة كبيرة جدا، كان في فترة العروض كانت ب 400 جنيه. ساعات بينزلوا سجاد يعني خفيف مش تقيل قوي، ولكن سجاد لو عندك حتة صغيرة زي دي محتاجة تحطي فيها سجادة ومش عايزة تكلفي فيها كتير، لانه مثلا حتى السجاد الشج يعني انا اعرف ان هو متعب شوية في تنظيفه وهكذا، وكمان هو مش رخيص. وفي نفس الوقت مش عايزة تسيبي المنطقة دي كده يعني على السيراميك. الجزء بتاع السيراميك اللي كله حواف ده كانت البلكونة اللي اتفتحت، دي كانت بلكونة وفتحتها السنة اللي فاتت، فعشان كده بس تحسوها كأنها مش منتظمة. ولكن طبعا يعني كل واحد برضو أدرى بالنقطة دي في بيته. أنا كنت شايفة أنها البلكونة مش فارقالي في حاجة، ولا هي كانت صغيرة جدا ما كانتش كبيرة، وأنا كنت محتاجة أن أنا أوسع علشان يعني اعمل في الجزئيه دي اوضتين في اوضه واحده، زي ما انتم شايفين مثلا صالون ومعاه كنبه الليفنج. هي مش مودرن قوي يعني الكفر بتاعها شويه مش مودرن، فلاقي ان هو يتحط مع الصالون، وفي نفس الوقت كمان عشان يدخلي اضاءه كويسه، لان انا عندي الدنيا مش مفتوحه قدامي، احنا عمارات في وش بعض، فشويه الاضاءه عندنا مش قويه. فكنت محتاجة بصراحة ان انا افتح البلكونة علشان كمان يدخلي اضاءة كويسة. بس دي المساحة اللي انا قلت لكم قبل كده جبتها من فتح الله، ممتازة جدا، لو لقيتوها في اي مكان هاتوها، ولكن خدوا بالكم انه في انواع بتكون شوية ضعيفة، ممكن تتقطم بسهولة، ممكن الدراع بتاعها ما يستحملش.
ممكن الازازه اللي فيها اللي بيتحط فيها المنظف دي تكون صغيره شويه، فما تاخدش معاكي وقت كبير، يعني انتي تعملي بيها كميه كبيره، فشوفي اللي يريحك. ولكن في شركات كتيره قوي نزلت من نفس فكره المساحه دي، اسهل بصراحه من اللي بتكون بجردل وهكذا. بس هنا بقى انا فرشت دي السجاده اللي بقول لكم عليها، اللي جبتها من النساجون الشرقيون، كان من حوالي سنتين، وهم كل فتره بينزلوا انواع سجاد خفيف شبه ده كده، بيقضي الغرض وفي نفس الوقت بيبقى في حدود 400-500 جنيه، وبيكون يعني عليه رسومات واشكال لطيفه قوي. وعلى فكره لما كمان بتتغسل بترجع نظيفه جدا ومش بتبوظ ولا اي حاجه. هي الفكره كلها ان انت لو حطاها في مكان مش عليه عفش، هي خفيفه يعني ممكن تتحرك بسهوله، لو في اطفال بيجروا عليها او حاجه هتلاقيها كل شويه بتتحرك. وكمان فيها عيب تاني، ان هي لو منطقه بتاكلوا عليها او كده، لا هي ممكن بتسرب الفرافيت تحتها، مش عارفه ازاي، بس هي المسام بتاعتها تقريبا مفتوحه. لكن انا عندي المنطقه دي ما بيبقاش فيها اكل ولا حاجه، دي منطقه استقبال، منطقه روقان، منطقه شغل، فاطفال مش بيقعدوا هنا. وفي نفس الوقت هي شكلها حلو، والرسومات اللي عليها انا كنت مختارها كانت عجباني جدا، يعني شويه كده شبه الرسم البدوي او هكذا، انا بحب الحاجات دي قوي. وبس، وفرشتها وهي كده كده عليها الكراسي والكنب، فممسوكه كويس في الارض. بس وببدأ اروق كده. انا مش هيكون ناقصني في الجزئية دي غير اني المع الازاز الالوميتال، يا اما اغسله لو نفع اني انا اغسله، يا اما همسحه عادي بجلانس بس. وكنس بقى كل ما بحتاج، او مسح بالمساحة وخلاص. زي ما انتوا شايفين ده البني ده برضو كفر للسجادة. السجاد اللي تحته انا عندي السجاد بتاع الريسبشن كلاسيك شوية، فبخاف عليه ان هو يتبهدل، خاصة مع وجود اطفال وهكذا. والقطة طبعا جت كملت على الموضوع ده. فبصراحة بحب ان انا احافظ عليه، بيتشفط بالمكنسة بسهولة جدا، ويوم ما يتكب عليه حاجة او يتبهدل هدخله الغسالة، او حتى انقعه في كروانة او حاجة وبأي مسحوق وخلاص على كده، وهينضف ويبقى زي الفل. فهو بصراحة عملي جدا وكويس، وكنت كمان بلاقي عرايس بتشتري منه. هو فعلا شكله حلو، شكله سجاد، شكله شيك جدا، وفي نفس الوقت خفيف وسهل في الغسيل، بدل ما نبهدل السجاد بتاعنا ان هو كل شوية يتغسل. بصراحة السجاد دلوقتي ما بقاش رخيص، وخاصة لو سجاد كلاسيك زي اللي عندي في الريسبشن، يعني محتاجة ان انا احافظ عليه، وعشان كده جبت له الكفرات. بس هنا بقى بدأت ألمع الصالون. عندي ترابيزة الصالون هي رخام، فبتتلمع عادي جدا ببليدج. اي رخام عندك عادي جدا تلمعيه ببليدج، بالعكس بينضفه جدا وبيديله لمعة كمان حلوة. وحاجات المذهب برضو يفضل ما ترشيش البليدج عليها مباشرة، ترشي على القماشة وبعد كده تمسحي بيها. وبس خدت طبعا المفرش اللي كان محطوط حطيته برضو مع الغسالة اليدوية مع كفرات كراسي السفرة. زي ما انتوا شايفين كده خلاص خلصت من الصالون. هنا طلعت اكمل السفرة برضو، هلمع الازاز كويس جدا بالجلانس. طبعا الدنيا كانت تراب، لان زي ما قلت لكم انا سبتها فتره كبيره. بالمناسبه السفره دي لاكيه ابيض، وكنت عملت لكم فيديو قصير عن ازاي بنضفها. هي بقالها 7 سنين معايا الحمد لله، ما حصلش حاجه للابيض. يعني ده على فكره ده لاكيه مط كمان، يعني في ناس دلوقتي بتعمل دوكو، والدوكو ده بيبقى اسهل بكتير في التنظيف، واللاكيه اللامع برضو هيبقى اسهل في التنظيف، لكن ده اصعب تقريبا حاجه اللي هو لاكيه مط. ومع ذلك الحمد لله مجرد ما بلمعه ببليدج خلاص بيرجع نظيف وزي الفل ومفيهوش اي مشاكل. فما تقلقوش من الخشب الفاتح، ما تقلقوش من الخشب الابيض او الاوف وايت، على حسب انتي حابه تفرشي بيتك ايه. الكلاسيك لو هو عايزه كلاسيك يبقى خليكي في الاوف وايت، بيكون ارق واشيك. لكن لو عايزه بيتك مودرن فالابيض هيكون لطيف قوي، يمشي برضو اوف وايت، ولكن الاوف وايت بحسه اكتر مع الذهبيات وكده، فبيكون شكله حلو في الكلاسيك، لكن الابيض صعب شويه في الكلاسيك. وبس، وتلميعه حلوه كده للازاز كله. لو وصلتي بقى معايا من هنا ما تنسيش تعملي لايك واشتراك في القناه عشان تتابعي الفيديوهات اللي جايه. ان شاء الله هيكون فيديوهات بانتظام، فيديوهات قويه جدا، وحاجات باذن الله هتكون تعجبكم.
ما تنسوش بقى تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان اول ما انزل فيديو جديد. وطبعا بعد حملة التنظيف الكبيرة دي الحمد لله الدنيا بقت زي الفل. نكافئ نفسنا بقى بأي حاجة حلوة، بآيس كريم، بأم علي، بقعدة كده رايقة. وان شاء الله اشوفكم الفيديو الجاي في امان الله.